1. In the opposite figure, if the electric current passing in resistor R1 is 2 ampere, then the equivalent resistance of the circuit is number 1. أو أول حاجة أنت هنا الكرنت ممكن تسمي ده I1 ب 2 أمبير وهنا هتسميه I2 معرفوش، وعندي الاي مين أنا برضو معرفوش، وعايز الايكوفالنت ريزيستور يبقى عايز R1 بكام و R2 بكام. طيب نبتدي نعمل ايه؟ نقول لحضرتك ان انا عندي ال V هنا ايكوال ال V هنا لان دول بارلل، يبقى V1 equals V2 ماشي. طيب V1 عبارة عن ايه؟ عبارة عن 2 امبير ملتبلاي R1، V2 عبارة عن I2 اللي انا معرفوش ملتبلاي R2. طيب واحدة واحدة احنا مع بعض. R1 equals I2 ملتبلاي R2 بكام؟ R2 ممكن اشيلها واحط 2 R1 يبقى ملتبلاي 2 R1. R1 cancelled with R1 وال2 هنا هتبقى cancelled with 2 ويكون I2 ب 1 أمبير. طيب I2 ب 1 أمبير. طب الأي مين كده بكام؟ أي مين عبارة عن I1 بلس I2. I1 اللي هو ب 2 أمبير بلس I2 اللي هو ب 1 أمبير يطلع ب 3 أمبير. طيب أنا عايز أجيب الإيكوفالنت ريزيستور R equivalent equals ال V بتاعت الباتري VB أهي على ال R equivalent على الأي مين. VB ب 12 I مين عندنا لسه جايبينه ب 3 يطلع لي ب 4 أوم. 2. In the electric circuit shown in the figure, if the reading of ammeter A is 5 ampere, the reading بتاع الاميتر, and the current intensity passing a resistor R1 2 ampere, يبقى الكرنت مش كده دخل لي هنا 2 ampere من غير ما اكمل قرايه، يبقى اكيد الكرنت هنا هو الباقي الريمايندر بتاع 5 minus 2 يبقى 3 ampere. Then the value of resistor R2 ال 12 فولت دي هتبقى متقسمه على مين؟ ال 12 فولت متقسمه على ال R1 وعلى ال R2، وبالتالي اقدر اجيب R2 يبقى R2 equals V على I، وبالتالي V ب 12 على I ب 3 الإجابة هتبقى 4 أوم كده بسهولة. 3. In the electric circuit shown in the figure, if the reading of the ammeter A1 equals 1.2 ampere, then the reading of the ammeter A2 equals طيب 1.2 ده A1. طيب ال2 وال2 وال2 التلاتة متوصلين parallel، فال 1.2 هتتقسم عليهم ل 0.4 أمبير و 0.4 أمبير و 0.4 أمبير، وبالتالي الكرنت اللي جاي من A2 ويتقسم ل 0.4 و 0.4 أصله 0.8 أمبير اللي هو الصم بتاع الاتنين، وبالتالي الإجابة نمبر دي. Next one. The electric current intensity passing in each lamp. طب الكرنت اللي بيمشي في كل لامب احنا عارفين ان البوتنشال ديفرنس ده ب 12 متوزع عليه، فممكن تبقى 12 divided 6 فتطلع ب 2 أمبير، أو المين كرنت كان موجود عندي هنا 8 أمبير لسه كنا حلين، هتتقسم على ال 4 resistors فكل واحدة هتاخد 2. Next one. The potential difference at the terminals of each lamp equals البوتنشال difference في كل لامب مفيش مشكلة، ما هو نفس ال 12 اللي هي متوزعة عليهم لأن هما متوصلين بارل. Next one. The total resistance of the 4 lamps when connected in series. طيب التوتال ريزيستنس هتبقى كام؟ هتبقى ازاي؟ هتبقى R equivalent equal NR لأن هما متوصلين سيريز، عددهم 4 في الواحدة ب 6 يطلع ب 24 أوم. 5. The opposite figure represents 3 resistors X, Y, Z that are connected in series. So which of the following figures represents the ratios of the potential difference between the ends of each of them؟ طيب أول حاجة تقوم عاملها تقوم كاتب VX to VY to VZ، دي أول حاجة هتعمل. طيب هما عندهم إيه؟ هما متوصلين سيريز كونكشن يبقى الأي كونستانت، الأي ثابتة في كلهم ما عنديش مشكلة فيها. طيب ال V equal إيه؟ IR، فأنا عندي IR VX اللي هو عبارة عن الأي في الأر بتاعت الإكس اللي هي بR، VY اللي هي عبارة عن الأي في الأر بتاعت الواي اللي هي ب2R، VZ عبارة عن الأي في الأر بتاعت الزد اللي هي 3R. الأي كده راحت مع بعض والأر كلها هتروح مع بعض، يتفضل لي 1
to 2 to 3. هدور على نفس الحكاية هنا موجودة 1 to 2 to 3. انت ممكن تقول لي والله يا مستر انا هقسمها 1 2 3. ادي اكس ب 3 لا ما تنفعش. نفس القصة 1 2 3 اهي بسهولة جدا. اكس ب 2 لا ما تنفعش. 1 2 3 ما تنفعش. طب هنا 1 2 3 هتلاقي ان اكس ب 1 واي ب 2 وزد ب 3. 6. The opposite figure represents 3 resistors X, Y, Z that are connected in parallel. So which of the following figures represents the ratios of the current intensity that passing in each of them? الريشيو بتاعت ال current intensity. جميل. نبتدي ناخدهم واحدة واحدة. احنا عندنا هنا I, X, I, Y, I, Z. تقوم عاملها كده. I X equal ايه؟ ال I equal V على R. بس كلهم متوصلين parallel. They have the same potential difference. كلهم عندهم نفس ال V. فتبقى V على RX اللي هي ب R. نيجي الناحية التانية VY ب V. طب على ال R ب 2R. طب هنا IZ عبارة عن V اللي هي V على 3R اللي هي ال R بتاعتها. ال V راحت كلها مع بعض. يتفضل عندي. خلي بالك عشان التريك بتيجي هنا. ال R برضه هتروح مع بعض. هيتفضل عندي هنا أول واحدة 1. تاني واحدة 1 to 2. تالت واحدة 1 to 3. بلاقي بعض الطلبة بتحل كده وده خطأ شائع. لازم اتخلص من الدينومينيتور الموجود في الفراكشن. لازم اتخلص من الفراكشن من الآخر. فنعمل ملتبلاي كام؟ فنعمل ملتبلاي مرة 2 مرة 3. يبقى أنا ممكن أعمل ملتبلاي 6. ف 6 تايمز 1 ب 6. 6 تايمز هاف ب 3. 6 تايمز 3 1 over 3 ب 2. وبالتالي الإجابة هتبقى 6 3 2. ده هنا x y z. don't forget this. يبقى أنا هدور على 6 أول واحدة. 6 و3 تعالوا نشوفهم كده. فلو بصينا كده ممكن نقسمها ادي 2 وادي 4 وادي 6. طب هنا دي جايه في النص اللي هي عند 3 وبالتالي هي الاجابه دي ايه؟ لان الاكس ب 6 الواي ب 3 والزد ب 2. 7 in the electric circuit shown in the figure I the reading of a meter A1. باين قوي A1 ده اجيبه ازاي؟ ده الفي على R يعني الفي ب 20 والار ب 5 يبقى على طول يعني مش مستاهل اعملها. الاي عباره عن في على ار يعني بنتكلم في 20 over 5 ب 4 امبير. دي ما فيهاش مشكله. كده انا معايا ده 4 امبير. طيب عايز اجيب الاي ريدنج بتاع A2. طب اجيبها ازاي؟ برضو خلاص ان شاء الله تكون سهله جدا. احنا عندنا اكثر من قانون الحقيقه. ان احنا عندنا بنجيب الفي. احنا عندنا الفي التوتال الفي اللي هنا عباره عن ايه؟ الفي عباره عن الاي مين اللي داخل ملتبلاي ار للاثنين ار ايكويفالنت لل 10 وال 30 وفي نفس الوقت ايكوالز اي اللي ماشيه في ال 10 انها اسميها اي 2 اللي هي هنا ملتبلاي ار الخاصه بال 10. فانت عند حضرتك او عند حضرتك الاي مين ب 4 اهي ملتبلاي ار 10 و 30 ار 10 و 30 اللي هي 10 تايمز 30 على 10 بلس 30 equals I2 أنا معرفهاش multiply 10. بالمناسبة أنا أقدر أعمل بالسمبليفاي أطير دي مع دي كده وبقت هنا على طول ال I2 equals 4 times 30 اللي هي 120. طبعا بالكالكوليتر حضرتك هتعملها على 40. فهنا 120 على 40 هتطلع ب 3 أمبير. 8 In the electric circuit shown in the figure the value of R equals. قدامي حلين. حل بالفهلوه وحل الماثماتكس. خلينا ناخد الماثماتكس وبعد كده نقول لكم ازاي تعملوها بطريقه تانية تمام. مالناش دعوه بالار سمول دي لسه هناخدها قدام. بس خلينا نتكلم على في بي 120 اوفر 10. يبقى انا اجيب الار ايكويفالنت يعني انا عندي الاي مين ايكوال في للباتري على الار ايكويفالنت. طيب اي مين ب 10 في بي 120 ار ايكويفالنت انا عايزها معرفهاش يبقى ار ايكويفالنت ايكوالز 12 اوم. 12 اوم ايكوال ايه؟ الاتنين دول بارلل مع بعض وبلس ال 8 وكأن ال 12 ايكوالز 8 بلس 5 تايمز ار على 5 بلس ار. كده بقت قانون واحد. هنودي ال 8 بالماينس يبقى يتفضل لي 4 ايكوال 5 ار على 5 بلس ار. في طريقة شيك قوي في الحل في الحتة دي. بدل لي الاتنين دول مكان بعض. هات لي دي فوق ونازل دي تحت فتبقى 5 بلس ار equal 5 over 4R. هنعمل ايه؟ هنودي الار دي بالنيجاتيف الناحية التانية بقت 5 equals
5 over 4 اللي هي ب 1.2 أو 5 over 4، خلينا ناخدها خطوة خطوة، minus r هتبقى equals على طول 5 over 4 minus 1 هتطلع ب 1 على 4 r وده equal 5. يبقى أنا عندي ال r هتبقى 5 times 4 equal 20 ohm. أهي بقت سهلة أوي. 9 in the opposite figure I the equivalent resistance between x and y equals x و y. يبقى كأن في طرفي الباتري هنا الاتنين ادي x و y، ف 7 4 و 12 4 times 12 على 4 plus 12 parallel connection ب 3 يبقى دول ب 3 و 7 3 و 7 ب 10 ادي 3 و 7 ب 10 يبقى البرانش ده ب 10 وهنا 40. فهتقول لي R equivalent equals 10 times 40 على 10 plus 40. طيب 10 times 40 على 10 plus 40 وكأنها 400 على 50 يطلع ب 8. بعد كده بيقول لحضرتك if the 7 ohm resistor اللي هي هنا is replaced by a battery. تعالى نرسمها كده، ادي باتري والاتنين دول متوصلين مع بعض، ادي 12 ohm وادي وال 4 ohm متوصلين كده، وبعدين هنا عندي ادي الواي وادي 40 ohm وادي الاكس. If the 7 ohm resistor replaced by batteries then the equivalent resistor of the circuit becomes the equivalent resistor بتاعت السيركت. بسيطة جدا، الاتنين دول متوصلين parallel connection، فال 4 وال 12 كانت ب 3 متوصلة سيريس مع ال 40، إذا الإجابة 43. 10 the reading of voltmeter in the opposite figure equals. لا حلين، حل برضو بالماثيماتيكالي كده وحل تاني بمنتلي. هنحل الماثيماتيكالي، المنتلي ده نخليه في الحصة ولا حاجة ممكن نبقى نقول الكلام ده. نيجي نقول لحضرتك أول حاجة هنجيبها الار equivalent. الاتنين دول متوصلين parallel connection بهاف ار والار متوصلة معاهم سيريز، إذا هنا هاف ار بلس ار equals 3 over 2 r. ده مبدئيا. نجيب الاي مين في للباتري على R equivalent 12 over R equivalent عندنا ب 3 over 2 R يبقى equals 24 over 3 يعني 8 over R. ده امبير، ده الاي مين. طب انا عايز الريدنج بتاع الفولتميتر اي ار V equals I R I 8 over R. طب والار بار بتاع البارت ده، الار هنا بار، ار مع الار يبقى الريدنج بتاع الفولتميتر 8 فولت. ده كده الحل الماثيماتيكال. المنتلي تعالوا نقوله بالمره. احنا عندنا هنا الفي ايكوال اي ار، فالريليشن ما بين الار والفي دايركتلي بس ات كونستانت اي، فدول هاف ار وهنا ار، يبقى الريشيو بتاعتهم 2 to 1. فبناخد الريشيو دي 2 to 1 يعني 3 بارتس، 2 plus 1 3. ناخد ال 12 divided 3 هتديني البارت الواحد. 12 divided 3 4، ده ياخد ال 4 فولت وده عشان الكبير فياخد 8 فولت. دي الفكرة بتاعت المنتل. 11 in the opposite figure if the resistance of the voltmeter is 100 kilo ohm how much does it read. الفولتميتر عشان اجيب له ريدنج معناها انا بجيب بوتنشال ديفرنس، بجيب تاني بوتنشال ديفرنس. فعشان كده اول حاجه هجيب ار ايكويفالنت. ار ايكويفالنت الاثنين دول متوصلين ايه في المستر؟ متوصلين بارال ب 100 ديفايدد 2 يعني بنتكلم في 50 كيلو اوم بلس 100 هيدينا 150 كيلو اوم. دونت فورجيت ذس. طب الاي هتبقى عباره عن ايه؟ عباره عن في للباتري على ار ايكويفالنت. في للباتري اللي هي ب 6 are equivalent 150 multiply 10 باور 3. يطلع معايا الاي مين. الاي مين اللي هو 6 على 150 تايم 10 باور 3، هقول لكم حالا بكام. هتطلع عندي ب 4 تايم 10 باور نيجاتيف 5 امبير. طب انا عايز الريدنج بتاع الفولتميتر اللي هو ده. طب تعالى كده كرنت اللي هو الاي دي ماشيه كده كده كده، مشيت هنا دخلت فين؟ دخلت في الريزيستنس دي ولا في دي؟ حضراتكم هتقولوا لي الاثنين. فالريدنج بتاعت الفولتميتر تعالوا نعملها كده، ده الريدنج بتاعت الفولتميتر. الفولتميتر ريدنج عباره عن الاي مين اللي هو ده ملتبلاي ار لل 100 وال 100 كيلو اوم. دونت فورجيت ذس.
وبالتالي لما نيجي نحسبها نكمل حسابات، هنيجي نقول لحضرتك 4 times 10 power negative 5 multiply 100 multiply 50 times 10 power 3. يبقى أنا عندي الإجابة هتطلع بكام؟ يبقى أنا عندي الإجابة هتطلع ب 2 فولت. 12 in the electric circuit shown in the figure the meter reading equals. السؤال ده تبص عليه تحس إنه صعب لكن هو سهل أوي. الأي هتطلع من هنا وهي ماشية كده يتقسم لهنا وهنا. هنا الار equivalent بتاعت البرانش ده ب 12 اوم. اهي ده كله ب 12 اوم. طيب والبرانش اللي فوق هنا بكام؟ ب 12 اوم. ده اي. يبقى الاي هتتقسم ازاي؟ هيتقسم لاي اوفر 2 واي اوفر 2، ما هي بالنص بالعدل، وبالتالي الاجابه اي اوفر 2. 13 in the electric circuit shown in the figure 4 lamps are lighted. If the lamp donated by the arrow is blown up, the number of lamps that remain lighted are. بسيطة جدا. ال number of lamps remain lighted. نشوف الكرنت هيبقى ماشي ازاي. الكرنت بعد ما انت عملت دي خلاص بقت not light. الكرنت يمشي كده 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 بس، وبالتالي الإجابة لازم هتكون مين؟ هتكون 2. 14 in the electric circuit shown in the figure the ammeter reading equals. الاميتر reading I equals V battery على R equivalent. V battery ب 6. طب و R equivalent انا الكرنت هيمشي هنا، ده جامبر واير على دي، لازم دي اتلغت اهو يمشي لي هنا في 3، يبقى 6 over 3 اذا هنا 2 امبير. الاجابه نمبر سي. 15 the opposite figure represents a part of an electric circuit. If the voltmeter reads 1 volt, then the potential difference between the 2 points x and y equals. البوتنشال ديفرنس ما بين x و y. طيب خلينا نقول لحضرتك النقطة دي هي النقطة دي هي النقطة دي اهي. طب والنقطة دي اهي هي النقطة دي هي النقطة دي. إذا من غير ما أفكر في المسألة الفولتميتر ده يعتبر متوصل ما بين x و y، ما بين x و y واضحة قوي. إذا الريدنج أو البوتنشال ديفرنس ما بينهم ب 1 فولت. 16 in the electric circuit shown in the figure the electric current through the battery becomes minimum value when closing switch. minimum value معناها ان الريزيستنس هتكون maximum value، فانت هتمشي تاخد الباث. فمثلا هنا في 1 كانت الار بتاعتك بكام؟ بار. طيب في 2 كانت الار بتاعتك بكام؟ بار بلس ار، يبقى 2 ار. ماشي زادت شويه يبقى انا هستبعد 1. ماشي. طيب لو مشينا على 3 هنمشي كده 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 نخش على 3 بار، يبقى هنستبعد 3 لان انا عندي 2 ب 2 ار. طب على 4 هنا مفيش، ده مفيش اصلا ريزيستنس، ده الار بزيرو، لا يبقى خلاص هي الاجابه 2. 17 in the electric circuit shown in the figure when closing the switch the ammeter reading. طيب وانا عندي الار ايكوفالنت في قبل ما اقفل السويتش وهي اوبن دلوقتي، يعني انا ممكن اقوم كاتب كلمه اوبن كده واعمل وانا بحل في البيت بنفس الطريقه، عباره عن R1 بلس R2. طب لو عملت كلوز هيبقى الار ايكوفالنت خلاص هنا ده جامبر على R2، فبالتالي هيكون R1 only. فانت في الحاله الثانيه الار قلت، فالار قلت يبقى الاي اللي حصل له زاد، يبقى الاميتر ريدنج هيحصل له ايه؟ increases. 18 in the electric circuit shown in the figure 3 similar resistors are connected to an electric source when the switch K is closed. لما السويتش K is closed هم كلهم قد بعض. لما السويتش K is closed اولا R equivalent في الاول كانت عباره عن R plus Q اللي هم هنقول R plus R، يعني بنتكلم في 2R. طيب لما بقفل السويتش ده في حالة الأوبن، طب لما بقفل السويتش في حالة الكلوز ايه اللي بيحصل؟ حالة الكلوز هيكون الاتنين دول بهاف R وبلس R، يبقى R equivalent هيبقى هاف R بلس R هتبقى equal 3 على 2 أو 1.5 R. إذا الR قلت، فالار قلت في الكيس الثانيه معناها ان الاي مين زاد، ولو الاي مين زاد ايه اللي بيحصل؟ الاي مين حتى لو زاد بيتقسم بالعدل هنا وهنا، وبالتالي الاي اللي ماشي في الكيو حصل له ايه؟ الاي اللي في الكيو قل، وبالتالي انا هدور على الاجابه دي. الكرنت باس ان ار انكريزز وان كيو ديكريزز، الاجابه نمبر سي.
19. Which of the following graphs represents the relation between the reading of voltmeter V1 and the reading of voltmeter V2 when changing the value of the resistance which is taken from the rheostat? Noticing that V1 and V2 are represented with the same drawing scale. خلينا نتفق ان ال V equals IR. الريزيستورز التلاتة دول متوصلين سيريس، اذا ال I ده كونستانت. الكلام كله هيكون على ايه؟ الكلام هيكون على R و V. لو زودت ال R ال V زادت. فانا هنا ده مين عنده V اكبر؟ V2 ولا V1؟ لا V2 اكبر من V1. ليه؟ هم عنده 6 اوم وهنا 3 اوم. يبقى انا باخد السكيل اللي فيه V2 اكبر من V1 وستريت لاين، لان الريليشن اصلا دايركت ما فيهاش اي كلام. انا هستبعد الاجابه دي، لكن هاجي اتكلم في الاجابه دي برضه هستبعدها. هتكلم في بي وسي. هو الجراف هيميل ناحيه الكبير، طب ناحيه مين؟ V2. اذا هي دي الاجابه. 20. Which of the following graphs represent a relation between the value of resistance S and the ammeter reading؟ الفاليو بتاع resistance S والاميتر ريدنج. السؤال ده يمكن بيضحك علينا فيه كتير قوي يا ولاد. تعال نشوفها واحده واحده. هي الفكره كلها ان الفي هنا هو نفس الفي هنا. هاجي عند البارت بتاع ده. الفي هنا بتتغير لما بغير الاس ولا ثابته؟ لا خالص، الاس ملهاش علاقه بالفي، ثابته. طيب يعني الفي هنا ثابته طب والار هنا ثابته يبقى الاي اللي بيحصل له؟ لا ثابت. يبقى الاميتر ريدنج ثابت. يمكن احنا في الحصه ولا حاجه بنيجي نتكلم عليها، بناخدها بالارقام وبنثبتها باثبات بروف ماثماتيكالي لو حضرتك حابب. لكن تاني هنقولها تاني، الاس اهو اس اتغيرت، تتغير تزيد تقل مش قصتي. الار ايكويفالنت تتغير والاي مين يتغير، لكن الاي اللي داخل هنا ملوش علاقه. ليه؟ لان الاي ايكوال في على ار. الفي كونستنت والار كونستنت، اذا الاي كونستنت. 21. Which of the following graphs represents the relation between the reading of ammeter A1 and A2 by changing the resistor value R? Note that I1 I2 are drawn with the same scale. الكرنت اللي طالع من الباتري طالع ماشي كده اهو I1 ده الاي مين، وبعدين الاي 2 بقى بارت لانه الاي مين اتقسم. اي 2 صغير، اذا ده الاي مين وده الكبير، لكن اي 2 اقل. فانت لو انا جيت وكلمت على اي 1 واي 2، اي 1 الكبير، اتعلمنا من برضو واحده في التشوز اللي فاتوا ان انا الجراف هيمين ناحيه الكبير. ناحيه مين؟ ناحيه اي 1. ناحيه اي 1، اذا ده الجراف الوحيد اللي بيميل ناحيه اي 1. 22. The electric circuit shown in the figure I when putting the switch in position 1. A current of 2 ampere passes the ammeter at 2 ampere. Thus the value of the resistance R is. نجيب ال R. أول حاجة ببتدي أقول لحضرتك إن ال R equivalent equal ال VB اللي هي 15 على ال I اللي هو 2 تطلع ب 7.5. طب ال R equivalent equal إيه؟ الاتنين دول متوصلين parallel بهاف R plus R، وبالتالي 7.5 equals half R plus R، يعني 7.5 equals 3 على 2R، إذا ال R equal 5 ohm. ده مبدئيا. طيب when putting the switch in position 2 a current of space passing the ammeter. طب لو أنا عملتها في switch 2 ال R equivalent هتبقى في الحالة دي equal إيه؟ تعالوا نغير اللون بس بتاع القلم عشان وانتوا بتذاكروا تبقى الموضوع سهل. الكرنت هيبقى ماشي ازاي؟ الكرنت هيبقى ماشي من هنا، مش هيخش في دي خلاص، هيبتدي يمشي هنا، ودي هتبقى جامبر عليها، فالكرنت هيبتدي يمشي بالمنظر ده. اذا R equivalent في الكيس التانية هتبقى equal R اللي هي كانت بكام؟ كانت ب 5. يبقى ال I equals VB على R equivalent، يبقى بنتكلم VB ب 15، وال R equivalent هنا عبارة عن R اللي هي ب 5، يطلع ب 3 أمبير. 23. The opposite circuit, the ammeter reading is 5 ampere when the switch is closed. When a 2 ohm resistor is connected in series with resistor R in this circuit, the ammeter reading decreases to 4 ampere. So the value of resistance R equals. فأنت عندك first و second. First إن أنت عندك I ب 5 ampere وال R equivalent equals R. فبالتالي ال I equal VB over R equivalent، وبالتالي 5 equal VB over R. ده first. طب second
انت هتحط ريزيستور ان سيريس with R، فانت حطيتها واحده هنا ب 2 اوم. الاي انا معرفهاش، لا عارفها، عندي 4 امبير، والار ايكويفالنت هتبقى عباره عن ايه؟ هتبقى عباره عن 2 بلس ار. نحط قانون I equal VB على R equivalent. I ب 4، VB معرفهاش، R equivalent 2 plus R. نعمل ازاي؟ نحل الاتنين في VB. يعني ايه؟ يعني VB هنا equals 5R، الناحية التانية VB equals، هندستريبيوت دي هنا فتبقى 8 plus 4R، نساوي التو equation دي ودي فتبقى 5R equals 8 plus 4R، هتودي دي الناحية التانية فتبقى ال R equal 8 ohm. كده بقت سهل. 25. In the shown electric circuit, the potential difference between the 2 points B and D equals، عايز يجيب ما بين B و D. طب نعملها ازاي؟ أول حاجة عشان تجيبها، احنا النقطتين بعاد عن بعض قوي، تعمل ايه؟ تقوم عامل حاجة سهلة قوي. تقول والله أنا مستر الأي من طالع من هنا أهو، وهنبتدي نجيب الكرنت اللي هيطلع، هيتقسم على دول، ده كده وده كده. طب دول البرانش ده كله ب 15 اوم، طب والبرانش ده ب 15 اوم. R equivalent في الحالة دي كلكم بتعملوها بسهولة، ب 15 divided 2 يعني ب 7.5 اوم. ما تيجي نجيب الاي مين. اي مين ايكوالز ايه؟ هتقول لي يبقى 12 على طول هنعملها، يعني الفي باتري على الار equivalent اللي هي 7.5 يطلع ب 1.6 امبير. ال 1.6 امبير دي هتبتدي تتقسم، تخش هنا 0.8 وتخش الناحية التانية ب 0.8. معلش كمل معايا الأسهم كده، كمل معايا عشان أعلمكم حاجة مختلفة. هنا أهو كده بنفس الشكل ده. طيب أنا ستيل عايز أجيب البوتنشال ديفرنس ما بين بي ودي. طيب نجيبها إزاي؟ نقول لك بص، اتعلم الطريقة اللي أنا هقول لك عليها حالا دلوقتي. تبتدي تعمل طريقة اسمها بوزيتيف نيجاتيف، يعني كرنت داخل الريزيستور من البوزيتيف للنيجاتيف، داخل الريزيستور من البوزيتيف للنيجاتيف. أهو نفس المنظر هنا أهو بنفس الشكل ده. ونبتدي نقول لحضرتك ان ال V equal IR. حضرتك عايز تجيب V BD او VDB مش هتفرق معايا، VBD. لو عايز اخد VBD همشي ازاي؟ همشي مثلا كده او همشي من فوق بنفس المنظر. خلينا نمشيها كده. VBD قابلت دي بوزيتيف 5، بس انا عايز اجيب بوتنشال ديفرنس يبقى IR. طب الاي هنا بكام؟ اهو ما تنساش 0.8 احنا كاتبينه، يبقى 0.8 ملتبلاي الار بس بالبوزيتيف. ماشي نكمل. بعدين قابلنا نيجاتيف 5 ملتبلاي كرنت هنا بكام؟ ب 0.8، يبقى نيجاتيف 5 ملتبلاي 0.8. طب نكمل، قابلنا بعد كده نيجاتيف 5 ملتبلاي 0.8 او طبعا ار اي او اي ار. يطلع الفاينل ريزلت على طول وانت مغمض بنيجاتيف 4 فولت. مستر بس دي في بي دي، طب في دي بي لو انت عكستها هتطلع بالبوزيتيف. البوتنشال ديفرنس ما بين بي 2 بوينتس من الممكن يطلع بوزيتيف او نيجاتيف. هو ما حددش في بي دي ولا في بي ولا في دي بي، هو قال لك بين بي ودي وخلاص، وبالتالي الاجابه تطلع 4، تطلع بنيجاتيف 4، الاثنين صح. 24. In the opposite figure, if the electric current passing through the 2 ohm resistor is 1 ampere, then the electric current intensity passing in 12 ohm resistor equals، عشان تجيبها صح، الكرنت اللي ماشي هنا 1 امبير ماشيه في كام؟ ال2 وال4 دول متوصلين سيريز بكام حضرتك؟ ب 6 اوم. يبقى الفي في البارت ده، الفي بتاعت ال 6 اوم اللي تحت دي عباره عن ايه؟ عباره عن اي في ار بتاعت ال 6 اوم، يعني 1 ملتبلاي 6 تطلع ب 6 فولت. يبقى البوتنشال ديفرنس من اول الحته دي لحد الحته دي كده ب 6 فولت، تنساش بس المعلومه. طب والبوتنشال ديفرنس 6 فولت متوصله بارل مع 6 فولت هنا، بارل مع 6 اوم هنا، يبقى انا عندي هنا ده 6 فولت برضو. يبقى الكرنت هنا كام؟ يبقى الكرنت هنا 6 ديفايدد 2، 6 ديفايدد 6 فيها 1 امبير. يبقى الكرنت اللي طالع من هنا بكام؟ ب 2 امبير. 2 امبير ماشيه فين؟ في ال 3. طيب يبقى انا ممكن اجيب حتى الفولت بوتنشال ديفرنس هنا، طبعا 2 تايمز 3 ب 6 فولت. يبقى الفولت توتال في البارت ده كده عباره عن ايه؟ 6 فولت وهنا 6 فولت، ما الاثنين دول بواحد، 6 و6 يبقى ب 12 فولت. 12 فولت ده البوتنشال ديفرنس في كل التيرمينالز اللي موجوده على البارت ده. تاني الحته دي 6 بلس الحته دي ب 6 يبقى 12.
طب ما دول متوصلين بارل مع ال 12 اللي هنا، اذا هنا 12 فولت. طب عايز اجيب الاي، الاي ايكوال في على ار، يعني 12 على 12، الاجابه 1 امبير. لو لقيتني بعملها بسرعه بالنسبه لك هتعمل لها ريدرو وتحلها مره تانية وبتوقف الفيديو وبتعيد مره واثنين وثلاثه. 26 in the opposite figure the potential difference between x and y equals. المفروض عشان اجيبها بوينت هنا وبوينت هنا بجيبها بطريقه بوزيتيف نيجاتيف زي ما اتعلمنا، ولكن احنا عشان ممكن نتاكد من حاجه، طب ممكن نتاكد هل هم سيم بوتنشال ولا لا؟ بنعملها ازاي؟ بنقول الريزيستنس اللي بعد على اللي قبل 2R over R فيها 2. طب وهنا الريزيستنس اللي بعد البوينت واي دي على اللي قبل 8 على 4 فيها 2. ده الاتنين سيم بوتنشال، وكلمة سيم بوتنشال معناها لو حطيت اميتر هنا الريدنج بتاعه هيكون بزيرو، ولو حطيت فولتميتر البوتنشال ديفرنس بتاعتنا بتبقى برضو بزيرو. 27 in the opposite figure resistors X Z have fixed value and Y can be changed from 0 to 3000 ohm, so the range of potential difference between A and B is from. تعالوا نحلها ميكس كده ما بين الماثماتيكالي والمنتالي. الحقيقة هي دي ممكن تكون بزيرو ده في الأول. طب لو دي بزيرو هيبقى ال 9 دي متقسمة ازاي؟ هيبقى ال 9 متقسمة على 2 ريزيستور اللي هو 3000 و 3000 ب 4.5 فولت و 4.5 فولت، والريدنج بتاعت الفولتميتر هتكون 4.5. إذن الإجابة لا سي لا دي. طيب ده البارت الأولاني. طب مستر لو أنا زودت وخليت عندنا الواي هنا ب 3000 اوم، بقت الريزيستنس في البارت ده دبل الريزيستنس هنا، دبل الريزيستنس. طب ما تيجوا نعملها دبل، يعني متقسمه كده 3 قطع، 9 ديفايدد 3 هتديني 3، يبقى دي تاخد ال 3 فولت اللي هي الصغيره، واللي هنا تاخد ال 6 فولت. ما الفي بتزيد مع الاي، الفي ايكوال اي ار بتزيد مع الار لان الاي ثابته، فيبقى على طول الرينج بتاعنا ما بين 4.5 لحد 6 فولت. استحاله توصل لل 9 لان ال 9 لازم هتتقسم، لازم دي هتاخد بارت من البوتنشال ديفرنس، وبالتالي الاجابه بتاعت دي استحاله تكون موجوده. 28 In the shown electric circuit, the current intensity passing through the 45 ohm resistor equals. ال 45 ohm resistor اللي هي دي، عشان احلها صح لازم اجيبهم خطوه خطوه واعمل ريد رو. هعمل ريد رو نفس المساله تاني اهو، اهي نفس المساله ريد رو اهو. طبعا انت بترسم رسمه فنانين، سيبك من الرسم بتاع المستر. هنا 180 فولت، هنا دي 90 اوم، عندي ال 45 اهي اللي احنا عايزين نتكلم عليها، عندي هنا في دي ب 90 في زي ترينجل كده موجود جوه هنا اهو، واهي، ودي ب 100 ودي ب 50 وادي ب 100 وادي 100 و50 و50 اوم. رسمنا الرسمه واحده واحده بقى كده نمشي. نبتدي نشوف الاتنين دول هنلاقيهم سيريز كونكشن، 50 و50 ب 100، 100 متوصله مع ال 100 دي بارل بكام؟ ب 50. تعالى نعملها خطوه خطوه عشان ما تبقى صعبه بالنسبه لحضراتكم. اذا هنشيل ده كله اهو، دول ب 100 ومتوصله مع دي ب 50، هتطلع هنا دي ب 50 اوم. By the same way 100 و 100 سيريز ب 200، 200 مع ال 50 هتطلع بكام؟ هتطلع ب 40. يبقى هنشيل كل ده ونحط مكانهم 40 اهو. نقوم جايين عاملين كده نحط 40 اوم. ال 40 اوم باينه قوي ان هي مع ال 50 متوصله سيريز ب 90، 90 مع 90 بارلل ب 45. نقوم عاملين كده، شيل ده كله اهي، بسطنا المساله على قد ما قدرنا وبقت هنا 45 اوم. الكرنت هيطلع من هنا هيبتدي يتقسم كده وكده، يتقسم اهو، مشي هنا نفس الكرنت وهيتجمع اهو واحده واحده. اذا الكرنت اللي هيمشي في ال 45 هو اللي هيمشي في ال 45 اللي هنا، اللي هم دول ب 90 ودي ب 90. بالمناسبه ال 180 دي البوتنشال ديفرنس ده ثابت على ال 90 دي وعلى ال 90 دي اللي هي ال 45 في ال 45. فانا لو عايز الاي بتاعت ال 45 هتبقى عباره عن 180 اللي هو البوتنشال ديفرنس
على ال 90 وده يطلع ب 2 امبير اهو. يبقى انا عندي ده كده. في طالب تاني يقول لي يا مستر طب ما انا ممكن اجيب الار ايكويفالنت، هتبقى 90 و90 تطلع 45. تقول له 180. ممكن تكتب الكلام ده عشان تبقى فاهم، تبقى ايكوال 180 على 4 اهي، يعني الاي مين ممكن يكون 180 على 45 هتطلع ب 4 امبير. ال 4 امبير هتطلع تتقسم 4 امبير تتقسم ل 2 امبير هنا و2 امبير هنا. اذا دي طريقه ثانيه خالص اهي. 29 in the opposite figure if each resistor has a resistance R V2 is 33 volt so the value or the reading of V1 is كذا. واحد من اطول واصعب الاسئله الحقيقه. V2 ب 33 فولت، ده V2 ب 33 فولت متقسمه على الكل. طب اجيبها ازاي عشان ما تبقاش صعبه بالنسبه لحضراتكم؟ فالفكره كلها الفاليو بتاع كل واحده ار، لازم اعمل الريد رو بتاعنا عشان تبقى حضرتك معايا. اللي التلاته دول متوصلين سيريس يعني ب 3 ار، فتعالوا نعملها واحده واحده كده عشان ما نلخبطش. ادي ار2 ودول هنشيلهم ونحط 3 ار وهنرجع نفكهم تاني. ار1 ار3 اهو. وبعدين هنا عندي الباتري الV2 اللي هي ب 33 ال 33 فولت موجوده في الحته دي، مش هتفرق معانا بشكل فولتميتر او لا. طيب ماشي. R2 دي بكام؟ R2 بR و3R، يبقى دول هنوصلهم بارلل، فتبقى R2 وال 3R الاثنين مع بعض ب R تايمز 3R على R بلس 3R يطلع بكام؟ R تايمز 3R على R بلس 3R، هنا 3R باور 2 على 4R يطلع ب 3 على 4R. طيب جميل. نجيب بقى الار equivalent بعد كده، ما انت خلاص دي كلها ب 3 على 4R، يبقى R بلس 3 على 4R بلس R، يبقى R equivalent نجيبها هنا R بلس 3 على 4R بلس R هيديني على طول كده وانت مغمض 2 بلس 3 على 4 ودي بتطلع ب 11 على 4R. ده R equivalent. نجيب بقى الاي مين. اي مين عبارة عن الفي بتاعتنا التوتال اللي هي 33 على 11 على 4R هيديني على طول هنا 11 على 4R ديت هيديني 12 على R. ده الاي مين. طيب ابتدي اجيب الفولتج البوتنشال ديفرنس فين بقى؟ خلينا ناخدها واحده واحده، مساله بقول لكم طويله شويه. هنا الاي ب 12 على ار، ده الاي امبير، ده الاي. هتخش دي تمشي فين؟ تمشي في الاثنين دول، مش تمشي في واحد، في الاثنين دول. طيب جميل. تعال نجيب الاثنين دول كانت الايكوفالنت بتاعتهم كام؟ كانت ب 3 على 4 ار. فالفي بتاعت ال 2 وال 3 ار ايكوال اي في ار. اي ب 12 على ار، في الايكوفالنت ليهم اللي هي 2 و 3 ار دي كانت ب 3 على 4 ار، دي هتروح مع دي وال4 مع 12 كده فيها 3 يديني 9 فولت. يبقى انا عندي هنا 9 فولت وعلى دي كلها 9 فولت. ارجع لاصل 3 ار 9 فولت اهي، مش دي ار ودي ار ودي ار طبعا، يبقى الفولت هيتقسم بالعدل 3 فولت 3 فولت 3 فولت والاجابه هتبقى ب 3 فولت. 30 the unit space is not equivalent to the watt. وطبعا السؤال هنا جاي بدري شويه، هو ده لسه هناخدها قدام، ولكن احنا خدنا اكواد لليونت وازاي نحسب القصه دي. الوات كان ليه كود اللي هو 18، فتعالوا نشوف كده جول برضه هيبقى جول بير سكند، جول اوفر سكند. طب الجول بكام؟ الجول كان ب 72 والسكند كانت عندنا ب 4، فكان 72 على 4 هتطلع ب 18، فبالتالي طب ما دي كده ايكوفالنت للوات، اذا دي برضو تطلع ب 18، اذا دي ايكوفالنت للوات، مش دي الاجابه. طيب امبير دوت فولت، فالامبير عندنا ب 6 والفولت عندنا ب 3، طب ما دول تايمز بعض ب 18، اذا مش دي الاجابه. امبير سكوير دوت اوم، الامبير سكوير يعني 6 باور 2 ملتبلاي الاوم عندنا ب 0.5،
هيطلع برضو ب 18. إذا مش دي الإجابة. طب نمسك دي عبارة عن أوم، يعني 0.5 سكوير ملتبلاي الفولت اللي عندنا ب 3. طيب 0.5 سكوير بكوارتر تايمز 3 ب 3 اوفر 4. إذا دي هي الوحيدة اللي تنفع. 31. The length of 3 conducting wires are in the ratio 1 to 3. All the wires are of the same material and the radii are also equal. If we join them in parallel across the battery, what will be the ratio of current in them? كده يبقى نتكلم على I1 to I2 to I3. واحدة واحدة احنا بنشتغل. ال I equal V over R1 V over R2 و V over R3. ليه قلنا بس V؟ لأن احنا عندنا متوصلين بارل فكلهم عندهم نفس البوتنشال ديفرنس. فاضل لي 1 على R1. ما تيجي نفكها بالمرة. يبقى رو E L over A الخاصة ب 1. وبعدين 1 over R2 اللي هي رو E L over A الخاصة ب 2. وكمان عندنا 1 over رو E L over A الخاصة ب 3. يبقى أنا عندي رو E كلهم نفس الماتيريال هتروح مع بعض. اللينس هناخد الريشيو بتاعته 1 to 2 لكن الاريا كلها هتروح مع بعض لأن هم ايكوال رادياي. يبقى عندي هنا 1 over L1 1 over L2 1 over L3 1 over L1. بص فوق كده هتلاقي 1 over 1 1 over L2 اللي هو ب 2 1 over L3 اللي هي ب 3. نتخلص من الفراكشن multiply 6 فتبقى ب 6 6 times half ب 3 6 times 3 ب 2. وبالتالي دي ريشيو ما بين I1 و I2 و I3. إذا الإجابة اللي هي نمبر دي.